اسمع خويا ولا اختي، تصناط وحلو دنيك. اللي دار بيديه يفكها بسنيه. واحد النهار كنت داخل الزيارة، على ما دخلت لقيت امي لابسه الابيض. دير راسك بلاصتي كي غادي تحس، هذا هو الواقع تاع السجن. تبع اللي يبكيك وما تبعش اللي يضحكك. هاد الميساج دورو مع عقلك اخويا، وفي الاخر تتغرقي حباسات وتضيع عليك حياتك كيما ضاعت لي انا. 18 عام تقرطت في وسط الحباب. زعما والله الا لا فيديو حق الله التي يألم بزاف. 29 سنة مسكين دوزها هي في الباطل، بحال خونا بوطازوت السيدة اللي شهدات فيه. كي بغات تلقى الله اللي خلقها، فين بات تحت جنبها وشهدات فيه بالزور. وبحال هادشي من نوع هذا في وسط الحبس كانوا معانا، وحق الله الا طايحين على الظلم بزاف، يعاودوا لك المشاكل ديالهم، وحق الله تيبقاو فيكم. بحال واحد السيد دور ليا البارح، دور ليا وبدا تيعاود ليا على الحبس. قال لك فيه الشفار، وانتم تصنتوا، غندير لكم الفيديو وتصنتوا اش يقول هاد السيد باش تعرفونا الخوت. راه ما تنكذبوش عليكم، الا قلنا لكم شي حاجه تاع الظلم هانتوما تصنتوا الخوت. هاد السيد اش يقول من الحبس، واسمع اش يقول. السلام عليكم. ماشي هاد البلاد ما تصنتوا. كنت مفلودايا وداو ليا فلوس، كنت نهار خرجت ما كنتمي والو، ماشي غير بوحدي، ماشي تما في الجناح ثلاثة. واحد الجناح نهار بغيت نخرج كنت حاط معاه 59,000. قال لي راه زيتي 4 كفاك ديال مربوغ ديال وينستون وجوج ديال الكازار وحده طماطم. قلت له ودي هذا ما تنكمي مع البيت هذا. عاود رجعت تما هذاك السيطان عيط غادي نشوف الكل عزان. تما تيهزو حتى الفلوس. الحضور اللي كاينه تما هذا ما شتا بشي قد. واللي عنده الفلوس راه تيهزو، اللي ما عنده فلوس باقي وتيهزو حتى الفلوس. عباد الله مساكن وتيخليوهم عرفتي تما خارجين. الله يديروا ندوق القوي. هزيتوهم بسلعه دابا تيجيو يقيدو السلعه. هذا اللي عنده الفلوس يديو ليه سلعتو، يديوهم ليه، يهزو لهم. اللي عنده 100 تيديو ليه 30، اللي عنده 60 تيديو ليه 20، اللي عنده 40 تيديو ليه 10. لا ما معيقين، هما موظفين بديالهم ومعاهم بطاطا. خوشونا عين بعين. حنا مشينا في الباطو، الدولية ديالنا هي جوج. هذاك الشيء اللي عطا الله. ياك سمعتو الخوت، هذا هي واحد الدري دور ليه بارازهر، هز نمرتي من اليوتيوب. كاين الظلم، كاين الحقره، كاين بزاف اسمو هادشي. راه من شي موظفين دايرين العصابات تما،
موظفين دايرين العصابات مع بعضياتهم، وكاينين ناس تيخافوا الله وما تيتعاملوا مع المسجون. سمعتوا هاد الشاجين يلاه خرج هادشي يقول يلا لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. هادشي راه تنطربو سيدنا الله ينصرو يتدخل في هادشي تاع السجناء الله يرحم الوالدين، وهادوك المساجين راه خوتنا وبينا ليهم يردوا لهم روح الاعتبار، لهادوك الناس تيمشيو تيتكرفصوا تيتعذبوا ولا حول ولا قوة الا بالله العظيم. تصور بنادم موظف تيطمع فيك، حشومه كاع موظف تيطمع في المسجون، جيب ليا راه انت عندك اخويا خلصتك تتخلص وتطمع في مسجون حشومه كاع. وانا كنت وحق الله الا كنت نخدم مع مالي الوقت انا في الكروه، وكانوا مرة تيدخل شي موظف تيقول لي سير جيب شي باكيات الكارو، وتنمشي ما عنديش وتنمشي تنتسلف وتنجيب ليه، اقسم لك بالله الا تنتسلف وتنجيب ليه باش نرضيه هو. علاش شكون هو انت عاتيك عاتيك الدولة خلصتك وتطمع فينا حنا المساجين. شي موظفين لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم الا ما عطيتوهمش يبقى فيهم الحال وتذكروا معاك. وكاينين شي موظفين الله ما يطمع فيك، هو يعطيك الا لقى ما يعطيك هو يعطيك. حقاش شي موظفين ماشي بحال هادوك سميتو دوك العصابات، وهادوك العصابات كاينين منهم بزاف تيدوروا منظمة في الحبس ولا ما حملوش المدير تيديروا عليه الاضراب وتيبداو تيكتبوا به، يديروا ليه الصابونه حيت زامتهم، والحبس تيبغيو يكون مفرقع باش ياكلوا حتى هما ويشربوا، ما تيحملوش الحبس يكون مزير، والله ما تيحملوا الحبس يكون مطلق اللعب، لانه وما الى زير المدير الحبس اش بغا ياكلوا هما، ما عندهم ما ينتفوا من المسجون. وتصور ديك الساعه وحق الله الا تنتمو ديك الساعه باقيه القفه تدخل، الا تنتمو داخلين من الزياره الا عازين القفه هكا تنجيو للبلاصه فين تنتقلبوا، وحق الله الا تيبقى تيقلب لك تيقول لك ابغي نتي لك هاد المريقه، راه بغي نتي لك هاد البيضات، يجي الاخر تيقول لها بغي نتي لك هاد 3 دانون، تيجي الاخر راه بغي نتي لك هاد، تيعمر بانيه قد الخلا، جايبين لك انت والديك شويه تيطمع الا ما لقى ما تيعز لك 1 2 دانون، تيطمعوا تاع المسجون. واحد الموظف كان شحال هادي فين زكا، جابت واحد السيده سميتو، جابت واحد السيده واحد الماكله لراجلها ومسمومه، جابتها دخلات ليه شد هذاك الموظف قال لها انا هزيت لك هادي وشو سبحان الله العظيم هزاها كلا هو واحد الموظفين وداهم ديريكت للسبيطار عتقوهم، كانوا باغي يموتوا لقاو هذاك الشيء مسموم، وذق داكشي اللي كان بغا يطرى لهذاك المسجون طرا لهادوك. يلا لا اخويا كتر تخلص انت زعما اش بنقول لك، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. زعما شي منكر واش شي كاع دابا الحبس تزير وباقي تينتفوا عباد الله، والله الا لا باقي تينتفوا الموظفين ينتف من بنادم باي طريقه، والتعامل اللي تيتعاملوا مع المساجن ما تعامل ما استحمص صراحه الله، غير تعطيه ولا ما تعطيهش يقبض معاك الزكاه. هادشي اللي كاع تيدور في السجون المغربيه خصو يتنقى من ناحيه اش، من ناحيه الزمت، من ناحيه اش بنقول لك، من ناحيه الزمت الصوبه قليله. تصور بنادم تيجيبوا ليه زليفه فيها الماء والجلاله وخيز وبطاطا ماشي حشومه. قبل ما تكون هاد الشركه اللي ولات دابا، قبل ما تكون كان الخير،
كانت الماكله بعدا زينه ما بيهاش، ودابا راه والو. انا سولني انا اللي كنت خدام انا في الكوزينه، والله لا علم والجلاله. وتيفرقوا لهم الدجاج مره من 3 ايام تاعتهم واحد طريفه اللحم وطريفه الدجاج قد هكا، تجيك تاع الدجاج قد هكا طريف صغيور، راه واش نيتيفا تجيك تاع الدجاج. ودوك الكوازنه اش يديروا تاعتهم ميكال لواحد. علاش؟ شكون هو اللي بغى يجي ميكال لواحد؟ هذاك محكوم حاكم عليه عزراين وحنا حاكم عندنا الملك، حاكم عندنا ملك واحد الله ينصرو. علاش هذاك اللي بغى يجي 4 طرسين 5 والاخر بغى يجي ميكال خشونات في هذاك الشيء. الموظف اقسم لك بالله الا زدت شي هضره من راسي الله يعطيني مصيبه. لا موظف تي ماشي واحد ماشي جوج، دوك الخايبين تيجيو للكوزينه وتيعز معاه الخضره وتيعز معاه العدس وتيعز معاه المونه وتيديها معاه تيخرجها معاه طمع تاع المسجون. تيتفرق هذاك الشيء. وكاين شي موظفين والله ما ياكل لك حتى ماكلة السجن والله ما ياكلها. جينا نهضروا على هادشي تاع سميتو بزاف. الناس مكرفصه والناس عندها طويل الناس عندها الطويل ومكرفصه تما. اقسم لك بالله وهاد الهضره اللي تنقول نتحمل المسؤوليه ديالها الا وحق الله الا تيديروا الفرزيات. انا كنت ديك الساعه في هاد المنتف الاخراني في الهدايه الا كانوا معايا السيليكان تيديروا لهم هي هكا وهكا. الدجاج ما تعطيوش لهم بحالنا حنا تعطيو لنا نص طيبه. هادوك السيليكان تعطيهم لهم محمر تيطلعوا فيهم. والله السيليكاني وما عمرتي ليه الزلافه تيشريها معاك ينوض معاك 4 ايام ماشي بحال مشاش الاخرين تعطيو مسكين اللي عطاه الماء والجلاله وتيشدها وتيسكت. الا جاي هضر تيدوروه. هادوك السيليكان خارجين لهم من الجنب ما تيفوتوش بعضياتهم. صور سيليكاني تيجيو بصاحبو تيضرب تيخرجوا كلهم تيدابزو معاهم والحيحه والقتيله. اقسم لك بالله هادشي كاين في الهدايه. تليفون تيمشيو يهضروا ماشي بحال المساجن الاخرين. تيهضروا ماشي بحال المساجن الاخرين تيهضروا 3 المرات 4 حتى 5 في السيمانه. المسجون المغربي تيهضر مره في السيمانه. كاينه الخشونه بزاف. وهادوك السيليكان ما تعطيو لا العقل والو غير تخراج العينين. وحنا اللي مغاربه القمع تيسدو على المساجن كلهم وتيخرجوا هادوك السيليكان تيلعبوا الماتشات بيناتهم. وهادشي ما تيديروش مع المساجن الاخرين المغاربه. كاينه الفرزيه والعنصريه بحال حنا ماشي مغاربه. وانا اعوذ بالله من قلت انا ما نتصرفش اليوم. انا ضد هذيك الفكره تاع القمع انا نتقاتل معاهم باش ما بالخياطه بالضرب. المهم ما نسامحش في حقي ما نتصرفش ليهم. ولاد مراكش تيعرفوني كي تنعيش معاهم ما نتصرفش ليهم ما تنتحقرش ليهم. والله لا قمعني. لكن درويش ما تعيش معاهم. شحال من شجون تيجي للحبس مسكين يدرويش اول حاجه تيطمع فيه شاف شامبري. ومازال غادي نعاود لكم قصه تاع شاف شامبريات الزوينين وشاف شامبريات الخايبين. حقاش انا وقفت انا ماشي شحال من مره شي 20 مره وقفت شاف شامبري وقارت شامبري. شحال من مره وقفت وما تنتعداش على ولاد عباد الله. تنتعامل مع المسكين احسن من هذاك اللي تيجيو عنده يبوزي عليا ولا يعطيني واحد الميكادا تيتم جيبها ليا زعما شاف شامبري باش يثبتني. لا ما عندي ما تيجيو عندي ما عندي ما ندير بهداكشي اللي بغا يجيب ليا. تنجي بديالي
تجي عندي امي تجيب لي البركه الحمد لله، ما نطمعش في هذاك داكشي اللي تيبغي يجيب لي تنقول ليه زيدو في راسك. كاينين شاف شامبريات تيقمعوا بنادم هي باش يعطيهم. خصكم هاد الدراري تعاودوا هذاكشي اللي تيوقع داخل السجن بحال هاد الحقره. شاف شامبري تيدخل على بنادم، تيجي موظف تيقول ليه وقف انت شاف شامبري، بحال ما علقوا ليه جوج فراشات. وبالنسبه لي انا شاف شامبري والو، لا علاقه، هي تعامل. ماشي تيوقفوك شاف شامبري صافي تدخل على عباد الله، وقف انت قعد انت ما دير انت هادي وتتبقى. هي من الناحيه تتوقف باش تسكت الشامبري وكذا وتمشي بالنظام، تسكت كلشي وكذا وما ديرش الفرزيات. كاينين شي شاف شامبريات تيديروا الفرزيات، تيسكتوا اللي باو اللي تعرفوه بيوحلوا ليه تيخليوه تيهضروا وكذا وتيديروا معايا هكا وهكا وتيقمعوا ولاد عباد الله. كاينين الناس كتبوا لي في الكومونتير ويمسخوني، راه وقفت شاف شامبري وسولهم الوقيف ديالي كيدير، ما عنديش مع هذا ولا هذا. اقسم لك بالله عندي مع العدل، والله داب جوج ندخل نفارقهم بجوج، ما باوش نرونديهم بجوج. ماشي بحال شي شاف شامبريات تيشوفوا شي واحد تيشوفوا شي جوج مدابزين ومثلا تيكون صاحبو مدابزين وتيقمع هذاك الاخر. هادي كاينه بزاف، تيجي من جهه صاحبو اللي تعطيه الميكا والبانيه تيتهلا فيه حيت يجيو عنده، وهذاك المسكين اللي ما تعطيه والو تينوض تيعمر عليه عند مالين الوقت، تيقول لهم هذا راه هكذا كذا، راه هذا اللي جبد هذا حشومه كاع. وتيجي الموظف تيكمل عليه، هو مظلوم وتيجي الموظف تيكمل عليه. علاش؟ حيت قابض الباقيه من عند شاف شامبري، وشاف شامبري راه قابضها من عند هذاك. شي سينتا منين شي الفيلم كيدير شاد من عند حلب هذاك وعاطي الموظف باش يكرفس هذاك. زعما اش بنقول لكم، بزاف ما يتعاودوا، هاني غادي نقعد لهم الارض. كاين غير الفاضحه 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 الفاضحه. وغادي نعاود لكم على واحد شي موظفين داروا معايا هاك، والله تنفضحهم وما غاديش نسميهم، وغادي نفضحهم داكشي اللي كانوا تيتعاملوا معايا، والسبب تخيط فمي كلشي داكشي غادي نقولو. تحيه للدراري كلهم اللي تيديروا حاجه نقيه في اليوتيوب وتيوصلوا الميساج بطريقه زوينه، بحال خويا قنبر، بحال السلاوي، بحال شحال من واحد، بزاف الدراري. تنعاودوا شي حاجه من قلبنا، ماشي يجيو داكشي اللي عشنا، داكشي اللي تيقول خويا قنبر على السلاوي. كاينه هذيك الهضره، حنا سولنا وحنا راه حباسه بعضياتنا وتنعرفوا اللي تيكذب واللي ما تيكذب. الهضره اللي قال على السلاوي راه فري، هذيك الهضره. كان هذاك السيد امبراطور تاع الحشيش، اي حبس كاين فيه امبراطور، اي حبس في المغرب تيكون فيه امبراطور، تيكون خاص بهذاك الحشيش وبهذاك الشيء اللي سميتو. وراه هذاك السيد امبراطور تاع دوك السجون. بحال حنا عندنا نيت، عندنا بزاف عباد الله بلا ما نسمي لكم. هذاك السيد راه كان تيدخل هذاك الحشيش، وكاينين عندنا هنا في مراكش هاد السجون تاع القلعه وهادو اللي النواحي جاو لمراكش اللي مدوزانا كان فيهم بحال السلاوي وكتر. ديك الكميه اللي قال لكم السلاوي كتر منها كانت تدخل هاد السجون. وبلا ما نسمي، راه الا سميت بنولي معاهم اليوم في المشاكل. الا زدتو عليا القريه داك اللي تيدوي، داك اللي تيبدا تيبلا بلا، لا زدتو عليا القريه. الا دعاني هذاك السيد بالتشهير ودعاني وقبضوني، ما غاديش نفعني انت، ما غاديش تجيب لي البانيه. داكشي اللي تيقول قنبر وداكشي اللي تيقول السلاوي
والخوت كاينين بعض شي خوت راه بلا ما نسمي لكم بزاف الدراري كلشي هذاك الشيء فري، واللي تيكذب راه باين. وما نساوش خونا بوطازو تا هو اللي تكرفس، تا هو مسكين في الحباسه 22 في الباطل. هذا المسكين اللي دوينا عليه 29 سنه في الباطل قالك ما دير والو. خويا بوطازو تا هو راه كون دايره ما غاديش يدير هذاك الحبس عاوتاني في الدار، ولقيتيه خارج. هو شحال من نعفو جا في وسط الحبس ورفضو. علاش رفضو؟ هو عاشق يرفض. كاين شي واحد تيعشق، كاين شي واحد تيرفض العفو. السيد ما دير والو، جاريه فيه راه خرج وعاوتاني دار سجن في الدار وتيطالب به بالحق ديالو. وبزاف ما يتقال على هادشي المساجين، بزاف بلا ما نطولو عليكم الخوت. تحياتي للمغاربه داخل الوطن وخارج الوطن، وغادي نكملو لكم الكماله ديال هذا الفيديو. وتحياتي، السلام عليكم. فضلا وليس امرا ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناه.